السلام عليكم خوتي. اليوم جيت باش نبارطاجي معكم واحد الكيكه ديال الليمون بالنكهه ديال الليمون، كتجي رائعه جدا، وبالنكهه ديال الشوكولا مع القهوه، فهي كتجي غزاله ما تشبعوش منها. ما تنساوش تجربوها، واكيد راه غادي تعجبكم. ولا عجبتكم حاولوا تدعموني بلايك الا جات على خاطركم، وخصوصا ان القناه ديالي مازال جديده، مازال غير مفعله. وشكرا. خليكم معايا في المقادير ديال الكيكه ديالنا. السلام عليكم. اليوم غادي نديرو واحد الكيكه. هاد الكيكه كتجي رائعه وكتجي اسفنجيه، والمقادير فهما مقادير بسيطين ماشي مكلفه. غادي نبداو على بركه الله. كنحتاجو 3 ديال البيضات، وكنحتاجو كاس ديال الحليب، هو كنحتاجو كاس ديال السنيده، كنحتاجو تقريبا نص كاس زايده ليه شي شويه ديال الزيت، شي كاس لارب ديال الزيت، وكنحتاجو هنايا النكهه ديال الليمون. هذا فهو قشره ديال الليمون محكوكه، وضفت عليها شويه ديال السنيده وشويه ديال عصير الليمون، وخليتهم واحد المده، حركتهم مزيان وخليتهم تتعسلوا جاو على هذا الشكل. ها فوالا قشره ديال الليمون معسله بلا ما طيبتها بلا والو، غير درت عليها سنيده وشويه ديال الليمون وحكيت قشره ديال الحامض السيترون. وهنايا 3 ديال المعالق صغارين معمرين مزيان بالخميره الكيماويه. هنايا الشكلاط، وهنايا طحين. على ما غاديش نعطيكم القياس ديال الطحين لانه على حسب انت ملي كتخلطي راه تيبان لك. نورمالمون هاد الكيكه كتبقى جاريه باش تجي اسفنجيه، خصها تجي تبقى جاريه باش كتجي اسفنجيه. اون بليس دو سا كنسقيوها في التالي بالشوكولا، باش ملي كتكون اسفنجيه الشوكولا كتدخلها مزيان. كنديروا الشوكولا شي شويه جاريه باش كتدخلها مزيان وكتشرب الشوكولا ديالنا. ننتقلوا دابا باش نجمعوا هاد المقادير. بسم الله. غادي نجمع هنا لي في هذا الاناء اللي هو غامق شويه، حيت غادي نخدم غير بلا فرشيطه. غادي نديرو السنيده، كاس ديال السنيده. نديرو هذا تقريبا اكثر من نص كاس شي شويه، ولا عليه نص كاس. انا مثلا مابغيتش ندير الزيت بزاف باش تجي خفيفه، تجي الكيكه خفيفه ناقصه من الدهنيات وتجي خفيفه. تنعوض بالحليب. ونسيت ما قلت لكمش تنحتاجوا الملح. ندير واحد شويه ديال الملح، فوالا طبسه ديال الملح غير شويه. من بعد غادي نجمعوا هاد المقادير كلهم كما كتشوفوا. فوالا غادي نزيدو الحليب ديالنا، كاس ديال الحليب. وغادي نزيدو هاد النكهه ديال الليمون اللي قطعته ديال الحامض، قشره ديال الحامض. غادي وريتكم قلت لكم ديجا الطريقه. تندير شويه بزايد باش تعطي داك النكهه، باش تجي ديك النكهه زوينه ديال الليمون. درت معلقه
نزيد معلقه ثانيه، والثالثه تندير بزايد باش كتجي النكهه ديال الليمون ناطيه مزيان موجوده في الكيكه. من بعد تنبقى ندير شويه بشويه الطحين، ندير شويه بعدا ديال الطحين فوالا، وتندير هاد الخميره الكيماويه واللي قلت لكم 3 ديال المعالق صغارين، ولكن يكونوا معمرين مزيان باش تجي مفشفشه، لان الخميره هي اللي تطلع لنا الكيكه ديالنا. الطحين شويه بشويه. الطحين انا ما قلت لكمش القياس، لان نورمالمون الطحين راعينكم ميزانكم، وكتخليو الكيكه نورمالمون ما تتقلوش. الكيكه خصها تجي خفيفه كما قلت لكم باش كتجي مفشفشه. كل ما كانت الكيكه خفيفه كل ما كتجيكم مفشفشه مزيان. نورمالمون كنظن تكون شي ولا هي نص كيلو، ولا ما تكون شي 3 ديال الكيسان تحتاجو. نزيد شي شويه ديال الطحين، فوالا. ها هي ما قصحتهاش، خليتها جاريه فوالا كما كتشوفوا. تقدروا تخدموها غير بلا فورشيت لانه ماشي ثقيله باش ديروها عاد في العجانه وتكثروا عليكم الثمره. فوالا ضربوها غير بلا فورشيت حسن، تخدموها مزيان تخليوها جاريه كما كتشوفوا هكا وصافي. من بعد صافي كدبا كدهنوا اللاطه
وكتدخلوها الفران، والفران يكون بارد. كندخلها على الفران بارد وكندير لها عافيه قليله. الكيكه الا بغيتو تجيكم منفوخه من داك المفشوشه اسفنجيه، ديروها دهنوا لاطه وحشيوها في الفران. الفران يكون بارد وديروا عافيه مهيله باش كطيب على خاطرها. من بعد ما نديرها في اللاطه باش ما نطولش عليكم الفيديو، ديرها في اللاطه طيب. من بعد ما طيب غادي نوريكم كيفاش كنسقيها بالشوكولا. دابا غادي نحضروا السيرو ديالنا اللي غادي نسقيو به الكيكه. كنحتاجو شويه ديال الماء، كنحتاجو هذاك اللي بقى عليا ديال القشر ديال الليمون، هذا اللي وريتكم قبيله، قشر ديال الليمون مع شويه ديال الليمون مع سنيده اللي كنت ديجا قلت لكم كيفاش كنحضروا. وهذا كنحتاجو سنيده. فوالا كنديروا هاد المعلقه ديال سنيده، معلقه ديال السنيده عامره مزيان كبيره. وغادي نحتاجو غادي نضيفو ليها هاد الليمون، فوالا 2 معالق ديال نكهه الليمون. نزيد عليهم شويه ديال الماء باش كنديرو السيرو باش كنسقيو به. فوالا نزيد شي شويه ديال نزيد شي نص معلقه ديال السنيده، وكنديرها تغلي فوق البوتاغاز. وفوق من بعد ما تغلي من فوق الغاز غادي يكون السيرو ديالنا واجد، وغادي نسقيو به الكيكه ديالنا. دابا حنا وجدنا ديجا باش غادي نسقيو الكيكه ديالنا. السيرو اللي قلنا عليه هو ديال الليمون، هو هذا هو كيف جا. فوالا هو. وهنايا عندنا الشوكولا ديالنا، ها هي الشوكولا ديالنا. غادي من بعد ما غادي نقطروا القهوه نورمالمون تكون قاصحه، انا قطرتها. فالقهوه مع الشوكولا كتجي واحد النسمه رائعه. اولا خصنا هذا باش ندوبوه يجي شي شويه جاري، شي شويه باش ما يبقاش قاصح. الا درتوه بوحديتو كيجي الشوكولا قاصحه. ثانيا كنكهوه بالقهوه. القهوه مع الشوكولا كتعطي واحد لوغو زوين غزال. هي مازال سخونه، كنكبوها على الشوكولا. فوالا كبيناها على الشوكولا ديالنا. وغاديروا لها بان ماغي، حمام مريم، باش الشوكولا ديالنا تذوب. هنايا غنديرها في الميكرووند باش تذوب لي دغيا. نديرها في الميكرووند. فوالا ها الكيكه ديالنا وجدات، مازال سخونه. خصنا نسقيوها محدها سخونه باش تشرب لنا السيرو وتشرب لنا الشوكولا اللي غادي نوجدوها. بالنسبه للناس اللي مبتدئين، نورمالمون الكيكه كنديروا لها العافيه غير من التحت، تنديرولهاش العافيه من التحت ومن الفوق بالنسبه للناس اللي مبتدئين. اما بالنسبه للناس اللي ديجا تيديروها راه ما عارفين، تنديروا لها العافيه غير من التحت وباش كنديروا لها العافيه قليله ونحشيوها في الفران ونخليوها. انا هنايا هذه خليتها ساعه ديال المكانه لان درت العافيه قليله بزاف. المهم من بعد نص ساعه تحلوا عليها، ما تبقاوش تحلوا على الكيكه ديالكم كل شويه تبقاو تحلوا عليها. نو، ملي ديروها ما تحلوش عليها حتى دوز شي نص ساعه تحلوا عليها. والعافيه كتكون غير من تحت، حيت ملي كتعرفيها ملي كتحلي عليها وكتشوفيها تحمرات من الفوق كتعرفيها طابت. وباش تعرفي الكيكه ديالك راه طابت مزيان كتشدي واحد الموس وكتدخليه فيها. فوالا الا خرج هذا الموس
ما فيه والو، فوالا ناشف هكا، عارفين الكيكه ديالك راه طايبه. اما لا خرج الموس فيه العجينه فعارفين الكيكه ديالك راه مازال ما طابش. هذه بالنسبه للناس اللي مبتدئين اللي ما عمرهم وجدوا الكيكه، باش ما يديروهاش في الفران يشعلوا عليها العافيه من التحت ومن الفوق. الوغ هنايا الكيكه ما تجي غير عجينه. فوالا دابا غادي نجيبو الشوكولا ديالنا، نحاولوا بعدا نسقيو بعدا بالسيرو ديالنا حتى سخونه، السيرو ديال الليمون. فوالا ديروا شي شيته ديال المطبخ وسقيو بها السيرو اللي وجدتوه تو سامبلومون باش تشرب لنا، باش يلصق لنا مزيان هذاك، باش يلصق لنا مزيان الشوكولا. تنحتاجو نجيبو اون فورشيط حاولوا نتقبوها باش يدخلنا. فوالا انا هنايا درتها على رخامه نيشان باش ما نوسخش، باش نبقى كي ندير نسقيها مع الجناب، لان الا درتها في شي لاطه ولا شي حاجه غادي ما نلحقلهاش الجناب ديالها. فوالا الشوكولا ديالنا هي هذه، درتها نورمالمون في الميكرووند، تنعرفوا واش تتبان لكم مزيان ولا لا. فوالا كتذوب ومن بعد كتبقاو تحركوا الشوكولا وغادي تسقيو بها محدها سخونه. نزيدها شي شويه حاولوا نيتويا بالشنب. فوالا الشوكولا ديالنا ديجا نحركوها مزيان باش ينسجم لنا القهوه مع الشكلاط. ومازال سخونه بزاف باش ما نضيعش الوقت، ما تنديرش البان ماري. باش دابا غادي نبقاو نحاولوا نضربوا بالفورشات مزيان باش كتدخل الشوكولا، لانني ما تنحيدلهاش داك الطبقه الاولى، الطبقه ما تنقشرهاش. الوغ كنفضل نخلي لها الطبقه ديالها، ولكن كنبغي ندير لها فورشات باش تدخل ليها مزيان هاد الشوكولا اللي غادي نسقيها بها. فوالا حدها سخونه كنحاول
حاولوا تايطاليوها مزيان باش كتدخل في داك التقابي، تدخل الشوكولا داخل برا من الكيكه. الكيكه ديالنا فاش كتوجد وتهزيها كتشوفيها راه خفيفه، كتعرفيها راه منفوخه وراه مزيان. بالنسبه فاش كتخرجيها من الفور وكتجبريها ثقيله عرفوها راه معجنه وراه ما كما وريتكم الطريقه بالموس. ملي كتدخلي الموس وتشوفيها الموس خرج يابس راه نورمالمون الكيكه ديالنا راه ناجحه. فوالا. ولوغو ديال القهوه مع الشوكولا كيجي واعر. القهوه ديروها حاولوا ديروها قاصحه، ديروهاش جاريه. انا كنقطرها في كوكوت ديال هذا، كنديرها قاصحه بزاف باش كيجي اللوغو ديالها مع اللوغو ديال القهوه مع الشوكولا كيجي رائع، كيعطي واحد النكهه زوينه. كتحاولوا ديروها شويه بشويه لانها جاريه، ولكن من بعد راه ما تبقاش جاريه، غادي تيبس الشوكولات، كيبس من بعد. الشوكولات كيبس ويجي كيقصح. من بعد ما كديروا لها الشوكولا كتحاولوا تزينوها باش ما بغيتو باي شي فاكهه، سواء باللوز سواء باش ما بغيتو سواء انايا غادي نزينها. عندي غير الكوك، غادي نزينها بالكوك وغادي نوريكم النتيجه النهائيه. حيت كندير لها الشكلاط، نبقى ندير لها شويه بشويه حتى باش يبس الشكلاط. ملي غادي يبس الشكلاط عليها يجمد عليها، غادي نزينها بالكوك وغادي نوريكم الشكل النهائي ديالها.